القصة ديالنا كتبدا مع هاد خيتنا واقفة عند مول الحانوت، ماشي باش تشري البيض والحليب، لا لا، ختنا مبليه جاية تاخذ ويسطون الله يعفو عليها. حتى بدا مول الحانوت كيقول ليها حقيقة ام تحدي. من بعد كنشوفوها خدات l'essence وشعلت العافية في واحد السيدة مسكينه كانت كتقضى تما، وهي كترش عليها بقات كتقول ليها سمحي لي ولكن عندي تحدي. وعقلو مزيان على هاد خيتنا حيت مازال غادي نرجعوا عليها من بعد. دابا اجي نمشيو عند اوليفيا. اوليفيا مؤثرة وصانعه محتوى وعندها جيش ديال المتتبعين. ما تخافوش انا ما غاديش ندير لكم داكشي اللي دارت اوليفيا للمتتبعين ديالها. من بعد شوية ديال الوقت دخلوا عليها صحابها جايبين معاهم واحد الفكرة اللي غتخرج عليهم كاملين. قالوا ليها تمشي معانا ندوزو العطلة مجموعين في المكسيك. اوليفيا بدات كتنفخ عليهم، ساعة الزنان كيغلب السحار. بقاو عليها يلا يلا حتى قنعوها وصدقات غادا معاهم للمسار المجهول. ايوا سيدي طلع النهار والدراري جمعوا ال bagage وشادوا الطرق للمكسيك، غاديين يقلبوا على النشاط ويكتشفوا شي حاجة جديدة في ديك البلاد. دوزوا سيمانه ديال الهاي هاي، الماكلة والشطح والضحك، كلشي كان غادي كما كانوا مخططين ليه وما كاينش اللي يقول لهم ريحوا اش كديروا. ولكن صحابنا ما كانوش عارفين بلي الليلة الاخرى هي اللي غيتبدل فيها كلشي. واوليفيا واقفة بوحدها حتى قصدها واحد خونا سميتو روني، جا دخل فيها سخون. اش كديري هنا الزين، واش مونسه ولا نونسو؟ قالت له اوليفيا لا لا شكرا بلاش، الرفد هذه عندك. خونا ما بغاش يزقى وبدا كيتبسل عليها حتى بدا عليه واحد خونا كان جالس تماك حشومه عليك عالسط بعد من البنت. بغى يشعلها معاه روني ولكن دخلت اوليفيا بيناتهم وقالت لروني سير اللور راه كاينين شي بنات شادين ستون تما، سير شوف لك شي واحدة من غيري. هاد البطل اللي دافع عليها سميتو كارتر، شاف فيها واحد الشوفه ديال انا ظريف وكذا وقال ليها لا بغيتي نمشي حتى انا ما كاين حتى مشكل. ساعة اوليفيا مسكينه طاحت على راسها، لا لا خليك حتى ظريف وانا كيعجبوني الدراري الظريفين. عندك هاد النوع اللي تيكون ظريف مع البنات، يا تيكون خلاط يا تيكون باغي منين يدوز ليك، الفاهم يفهم والقاري يتهجى. من بعد جلست معاه وبداو كيتعارفوا حتى جاو صحابها وبغاو يمشوا بحالهم من l'hôtel. وهنا كارتر اقترح عليهم يمشوا يكملوا الليلة ديالهم في واحد البلاصة كيعرفها. صحابنا عجبتهم الفكرة وقرروا يمشوا معاه. مورا ساعة ديال الطرق في الخلا والقيفار وصلوا لواحد الكنيسة مهجورة. بدات اوليفيا كتكتشف البلاصة وبالصدفه طاحت على واحد الصورة فيها واحد الكاهنه هي وراجلها. هزت التليفون ديالها وصورتها وعقلوا مزيان على هاد الكاهنه حيت غتكون هي المفتاح ديال هاد الروينه اللي غتوقع كاملة. وهي كتصورها حتى وقف ليها روني، وناري وناري هاد خونا ما نفكش مع هاد الليلة، تبعهم بالسكات بحال البرغوث. اوليفيا تخلعات وقالت ليه اش كدير هنا مسخوط. خونا بكل ثقة جاوبها واش تبغي السهرة تدوز بلا روني، راه ما يمكنش. من بعد رجعوا عند صحابها. موركي شافت بلي الوقت عطال وخاصهم يرجعوا للاوتيل حيت شادين الطرق بكري، ولكن كارتر قطعها. اش بان لكم نلعبوا حقيقة ولا تحدي؟ وهادشي كامل كان مخطط ليه من الدقيقة اللي دوا مع اوليفيا. ومن بعد تعرفوا علاش صحابنا عجبتهم الفكرة وقرروا يلعبوها. خدات ليهم اوليفيا واحد السيلفي مجموعين وبداو اللعبة. براد سول اوليفيا تحدي ام حقيقة، فاش غتعزل الحقيقة غادي يسولها واش تقتل صحابك ولا تقتل مكسيكو كاملة. اوليفيا عزلت تقتل صحابها على المكسيك. من بعد بينالوبي غادي تحدى روني شطح ليهم. تايسون سول موركي تحدي ولا حقيقة، فاش غتقول ليه حقيقة غادي يقول ليها واش عارفه باللي اوليفيا كتبغي صاحبك. لوكاس غادي يقول ليه شاد البساله صاحبي وغادي يكملوا اللعبة ديالهم. بينالوبي غادي تسول كارتر يقول ليها حقيقة، غتسولو علاش عجباتو اوليفيا وعلاش دوا معاها. قال ليها كنت كنقلب على شي واحد عنده الاصدقاء ديالو ونجيبهم كاملين لها البلاصة ونقاولبهم، داكشي علاش اختار اوليفيا حيت بانت ليه سهلة. غادي يطلب من اوليفيا السماحة وغادي يقول لها اللعبة راه حقيقية وغادي تتبعهم كاملين. من بعد خلاهم ومشى. فاش رجعوا لبلادهم دخلت اوليفيا تقرا، ولكن تصدمت في كلمة حقيقة ام تحدي مكتوبة على الطاولة، ولكن ما عطتهاش قيمة وكملت نهارها عادي. رجعت للدار سلمت على صحابها وطلعت لبيتها، ولكن تصدمت مرة اخرى بكلمه حقيقة ام تحدي مكتوبة في واحد الورقة كانت عندها. وهي في بيتها دخلت عندها موركي جلست معاها شوية. والغد له اوليفيا غتكون في الجامعة وغتلقى تحدي ام حقيقة مكتوبة في الطوموبيل ديالها. غادي تدوي مع روني وغادي تقول له شاد تبرهيش، ولكن روني قال لها الطوموبيل تكمي فيها والو راكي غير هبيله. من بعد غادي تمشي للمكتبه ديال الجامعة، ولكن غتصدم فاش غتوقف عليها واحد البنت وتسولها حقيقة ام تحدي. من بعد غادي يتجمعوا عليها الطلبة كاملين بواحد الطريقة كتخلع وغيسولوها حقيقة ام تحدي. اوليفيا تخلعات واختارت الحقيقة. داك الساعة سولوها شنو هو السر اللي موصيك عليه موركي تخبعيه، وهي تغوت بالجهد وقالت موركي كتخون لوكاس بزاف ديال المرات، ولكن اوليفيا قالتها بدون شعور والدراري كاملين مريحين في. بلاصتهم، ما وقف عليها حتى واحد وما سولها حتى واحد، داكشي كان غير في المخيله ديالها. تعصبت عليها موركي ومشات. مع الليل روني غيكون كيتعنب على واحد خيتنا حتى تبدل وجهها وقالت له تحدي ام حقيقة. خونتني كلا شوية وقال لها تحدي، تحداته يطلع فوق الطابله ويشطح ليهم. روني ما كانش من العاكزين، طلع على الطابله ولكن صحابنا بداو تيضحكوا عليه. بغى ينزل وما يديرش التحدي ولكن هو هابط عفط على واحد الكره وغادي يزلق وغادي يتهرس من عنقه. نمشيو عند اوليفيا اللي كتشرح لصحابها باللي ما قالتش داكشي في المكتبة عن قصد، وباللي الطلبة كانوا مجموعين عليها وكيسولوها. تخلعت وقالت باللي موركي كتخون لوكاس، ولكن صحابنا ما تيقوهاش وقالوا ليها ملي رجعتي من المكسيك وانت كتهلوسي. حتى وصلهم في تليفوناتهم كاملين الفيديو ديال روني اللي ما كانش قد التحدي وطاحوا التقسم من ظهره. بدات اوليفيا كتقول لهم لعبه حقيقة ام تحدي تبعتنا حتى لهنا، وداكشي اللي قال لي كارتر راه بصح واللعبة حقيقية، والدليل هو انا ملي تسولت في المكتبة وجاوبت عليه بقيت عايشه، ولكن روني ما دارش التحدي ومات. من بعد دخل لوكاس اللي كان معصب عليها بزاف وقال لها انت وحده مجنونة. اوليفيا قالت ليه ما قلتش داكشي بالوعي ديالي، ولكن لوكاس خلاهم ومشى. وفي الطريق لوكاس غادي يسمع شي واحد كيعيط ليه، وفي نفس الوقت مكتوب في الحيط تحدي ام حقيقة. بدا كيقول بصوت مجهد اصافي الدراري بركة من هاللعب ديال الدراري الصغار، حتى بدات يديه كتحرق وتكتب فيها تحدي ام حقيقة. داك الساعة غادي يعيط لاوليفيا وغادي يقول ليها متيقها واللعبة راه حقيقية وانا اخترت حقيقة. وديك الساعة تكتب في الحيط شنو الشعور ديالك تجاه اوليفيا. قالت ليه اوليفيا شنو الشعور ديالك تجاهي؟ قال ليها من نهار تلاقينا وانا معجب بك وما كرهتكش تكوني انت الحبيبة ديالي في بلاصة موركي حيت معجب بك ديال بصح. من بعد تحرك عندهم وهما جالسين، دخلت عليهم موركي اللي كانت مقلقة من اوليفيا وقالت لهم علاش كاملين مجموعين في هذا الوقت. في هذه اللحظة عطاتها اوليفيا الطابليط اللي فيه داك السيلفي اللي خداو في البداية ديال القصة، وقالت ليها راه اللعبة حقيقية وحنا دابا كنلعبوا بالترتيب كما كنا كنلعبوا في المكسيك. كان الدور ديالي انا الاولى ملي اخترت الحقيقة في شي السر ديالك وبقيت عايشه وتبعني روني، ولكن ما نفذتش التحدي وقتلات اللعبة. قال ليها تايسون ما كانش خصكم تجاوبوا عادي، ولكن قالت ليه كارتر قال لي اللي رفض يلعب غادي يموت. من بعد لوكاس قال لموركي انا جات النوبة ديالي انا الثالث كما كان في المكسيك وبغيت نتجاهل الامر، ولكن ظهرت كلمة تحدي ام حقيقة محروقة على دراعي، ولكن موركي ما تيقاتهمش وبغات تمشي لبيتها، ولكن صحابنا ما خلوهاش وقالوا ليها الدور ديالك هو الرابع، يعني دابا خصنا نبقاو مجموعين. في نفس الوقت وصلها message من رقم privé مكتوب فيه تحدي ام حقيقة. ما بغاتش تجاوب، ولكن اوليفيا قالت ليها ضروري تجاوبي. قالت ليها OK تحدي، وهي تكتب ليها اللعبة نتحداك تهرس ليد اوليفيا. مشات اوليفيا كتجري جبدت ليها واحد المطرقة وقالت ليها خصك تهرسني ضروري، ولكن موركي قالت ليها مقلقة منك ولكن ما نقدرش ناديك. ولكن اوليفيا قالت ليها انت مجبرة دابا حيت لما نفذتش التحدي غادي تموتي بحال روني. موركي ما قدرتش تهرسها وهي تعصبها اوليفيا وقالت ليها انت خوافه بحالك بحال باك. داك الساعة هرستها بدون شعور. في نفس الوقت لوكاس وبراد خداو اوليفيا للسبيطار باش تتعالج، وبراد كياخد شي حاجة ياكلها سمع شي صوت كينادي عليه وكيقول له حقيقة ام تحدي. وفي نفس الوقت لاح عليه واحد من الاموات اللي كان تماك في بلاصة ديال الاموات، هو يختار حقيقة. من بعد وقف عليه باه اللي بوليسي وكانت عنده شي خدمة تما في السبيطار. قال له اش كدير هنا؟ قال له مع واحد الصديقة ديالي تصابت في يديها وجيت نوقف معاها، وسمح لي ما قدرتش نجي للدار هاد الايامات حيت تيوقعوا شي حوايج ما كيدخلوش للعقل. داك الساعة باه قال له ما فيه لي يسمع الاعذار ديالك، وتبدل له وجهه وقال له بغيت الحقيقة. خونا هنا تصدم، نخليوه مع باه ونرجعوا عند لوكاس واوليفيا وهما واقفين. رجع لعندهم وقال لهم لعبت الدور ديالي واعترفت لبا بواحد السر. من بعد اوليفيا قالت لهم دابا الدور ديال تايسون. مشاو كيجروا لعندو لقاو بين، سولوها فين هو، قالت لهم في المقابلة ديال كليه الطب، ودخلوا كيجروا لعندو. صاحبنا كان مع العميده ديال الكلية، سولاتو شي اسئلة جاوب عليهم خفان زربان، ولكن قالت لها عندي اخر سؤال مهم. من بعد تبدل الوجه ديالها وسولاتو تحدي ام حقيقة، ما عطاهاش اهتمام وعزل الحقيقة، وغايقول باللي هو طبيب شريف وما كيزور لا وصفات لا والو، ولكن في الحقيقة غير تيكذب وتايسون كيزور الوصفات. من بعد شي حاجة تحكمت فيه وغادي يخشي داك القلم في عينيه، والدراري برا غادي يموتوا بالخلعه ولكن ما عندهم ما يديروا. بينالوبي غادي تكون حزينة على الموت ديال الحبيب ديالها، وفي نفس الوقت النوبة ديالها. انها جاية. لوكاس طلب منهم يختاروا غير الحقيقة وما يختاروش التحدي، بين ما يقلبوا على كارتر ويعرفوا هاد اللعبة شنو هي وكيفاش يتخلصوا منها. بينالوبي طلعت تكمل السكرة ديالها في بيتها، والدراري غادي يقلبوا في الانترنت على اللعبة حقيقة ام تحدي في المكسيك. ما غاديش يلقاو شي معلومة مفهومه، ولكن لقاو واحد الحاجة اللي مزيانه، لقاو المقطع ديال الفيديو ديال جيزيل اللي شفناها في البداية ديال القصة. تيسولها البقال واش تحدي ام حقيقة، اللي اختارت فيه تحدي وحرقت ديك المراة اللي كانت تماك. بحثت عليها اوليفيا وطلع ليها الحساب ديال الفيسبوك ديالها ومصور مع هذيك كارتر اللي خداهم يلعبوا اللعبة اول مرة. صحابنا هنا صردوا ليها message وقالوا ليها حتى حنا كنلعبوا نفس اللعبة ومحتاجين المساعدة ديالك. وفي نفس الوقت بينالوبي كانت كتغسل وجهها، وملي هزت راسها لقات الانعكاس ديالها كيسولها تحدي ام حقيقة. عزلت حقيقة، ولكن اللعبة قالت ليها ما يمكنش تعزلي حقيقة وتفرض عليك التحدي دابا. حتى كتبان لينا بينالوبي فوق الدار وكتشرب، وغيكون هذا هو التحدي ديالها. طلبت منها اللعبة تمشي فوق الحافة ديال الدار حتى تكمل ديك القرعة اللي شاده في يدها. الدراري غادي يديروا ليها واحد البونجه باش لا طاحت من تماك يقدروا يكالوها. لوكاس طلع باش يعاونها، ولكن طلبت منه ما يعاونهاش باش تكمل التحدي بوحدها وما تموتش. ومع كملت ديك القرعة زلقت ليها رجلها وهبطت على ديك البونجه اللي عاملين صحابها. في نفس الوقت وصلت رسالة لاوليفيا من جيزيل وعطاتها الموقع فين يتلاقاو. وهنا صحابنا وصلوا لعندها وسولوها علاش بن ما تسمحش ليها تعزل الحقيقة والتفريض عليها تحدي بزز. قالت لهم حيت في الاول حنا لعبنا هكا مرتين حقيقة ومرة تحدي، الى عزلوا جوج اشخاص متابعين حقيقة الثالث كيتفرض عليه التحدي. سولوها علاش كارتر خدانا نلعبوا هاد اللعبة، قالت لهم اللعبة تحداتو يلقى ناس اخرين يلعبوا هاد اللعبة. وفي نفس الوقت طلبت سماحة من اوليفيا وجبدت عليها السلاح حيت اللعبة تحداتها تقتل اوليفيا. مع تيرات عليها تلاحت بين وردت الضربة على اوليفيا، ماتت بين وجيزل تحكمت فيها اللعبة وقتلت راسها حيت ما قدراتش تقتل اوليفيا. من بعد صحابنا رجعوا للدار هما كيبحثوا على شي حاجة، طاحوا على واحد العنوان ديال واحد الكاهنه اللي لعبت اللعبة اول مرة قبل جيزيل وكارتر. واوليفيا في بيتها تلاح عليها واحد خونا كيخلع وكيسولها تحدي ام حقيقة. فاش دخل لوكاس يحاول يعتقها ديك خونا ما غيكونش عارف اش كيدير تما. والمشكلة هي اوليفيا اختارت التحدي حيت ما قدرتش تختار حقيقة حيت مخبيه شي حاجة على موركي. اللعبة تحدث اوليفيا تنعس مع لوكاس، ولكن موركي تعصبت عليهم وخلاتهم ومشات. جلست في واحد القهوة وبقات كتفرج في الفيديو ديالها مع باها اللي قتل راسو. واحد شوية دوا معاها من التليفون وسولها تحدي ام حقيقة، غادي تعزل حقيقة وغادي يسولها علاش مخليه الفردي اللي قتلت راسي بها عندك في الدار. غادي تقول لي حيت حتى انا كنفكر مرة نقتل راسي. في الصباح اوليفيا ولوكاس تحركوا لذاك العنوان ديال ديك السيدة اللي لعبت اللعبة اول مرة. ملي دخلوا عندها للدار ما بغاتش تدوي معاهم، بقات كتكتب لهم داكشي اللي محتاجينه في واحد الدفتر. غادي تقول لهم هاد اللعبة متحكم فيها واحد الشيطان، والطريقة واحدة باش يوقفوا هاد اللعبة هي يديروا واحد التعويذه 7 ديال المرات، وهذاك اللي هرس الوعاء في الكنيسة ودا اللعبة ضروري يقطع لسانه ويضحي به باش تتوقف اللعبة كما دارت هي باش وقفتها اول مرة. صحابنا غادي يرجعوا للدار ولكن ما عارفينش شكون اللي هرس الوعاء اول مرة. في نفس الوقت وصل باه ديال براد وغادي يبدا يهضر معاه، حيت النوبة ديال براد غادي يسمع في الراديو ديال باه تحدي ام حقيقة، وبراد بقى ليه غير تحدي. اللعبة غادي تتحداه يخلع السلاح ديال باه ويخلعو به، وداكشي اللي دار خدا ليه السلاح وبدا كيخلعو حتى جا واحد البوليسي وتيرا فيه. فاش وصلوا صحابنا لقاوه طايح في الارض وعامر دم. ماركي جات لعندهم للسبيطار وهما كيدووا. لوكاس غادي يتبدل وجهه وغادي يسول اوليفيا تحدي ام حقيقة. عاوتاني اوليفيا غادي تختار تحدي باش تهرب من ديك الحقيقة اللي مخبيه على موركي، ولكن اللعبة ذكية بزاف تحدثها تعترف الموركي بداكشي اللي مخبيه عليها. غادي تقول لها اوليفيا الليلة اللي قتل فيها باك راسو كنت جيت لعندكم للدار وما كنت استقبلني باك في الدار، ولكن بغا يتعدى عليا فاش قدرت نهرب عليه قتل راسو حيت خاف لا نعاود ليك داكشي علاش قتل راسو. من بعد غادي نشوفوا اوليفيا مع واحد المحقق كيقول لها عرفناكم باللي كتلعبوا لعبه حقيقة ام تحدي، ولكن اللي ما عرفناش علاش اللي كيلعب هاد اللعبة كيموتوا صحابو، ودابا وقع منكم غير 4، انتينا وموركي ولوكاس وسام. داك الساعة اوليفيا طلبت من المحقق تشوف الصورة ديال سام، والمشكلة هي غادي تتفاجئ باللي سام هو كارتر غير كان مبدل الاسم ديالو. داك الساعة غادي تعرف باللي هو مول الفعلة، هو اللي هرس الوعاء اول مرة في الكنيسة وحرر هذا الشيطان اللي متحكم في اللعبة كاملة. داك الساعة خداو معاهم موركي ومشاو للبلاصه اللي فيها كارتر حيث هو اللي حرر الشيطان باش يمشي معاهم يضحي بلسانه ويوقف هذه اللعبة. كارتر غادي يتضارب معاهم ولكن هزت عليه اوليفيا السلاح وخداوها معاهم بزز، وغادي يطلبوا منه يقرا التعويذه 7 ديال المرات ويقطع لسانه وهو كينفذ داكشي اللي مطلوب منه. جات النوبة ديال لوكاس، تحدات اللعبة يقتل واحدة من الدريات، هو بغى يهرب من. من تماك باش ما ينفذش التحدي ويموت هو، حتى تحكمت فيه شي حاجة ومشى قتل كارتر وقتل راسو حيت ما نفذش التحدي. كارتر غادي يكون مات ومازال ما وقف اللعبة. من بعد اللعبة غادي تهدر مع موركي وغادي تسولها حقيقة ام تحدي. اوليفيا غادي تطلب منها تختار تحدي حيت لقات الطريقة باش توقف هذه اللعبة. موركي تحدثها اللعبة تضرب اوليفيا يدها بالفردي. من بعد اوليفيا غتسول داك الشيطان تحدي ولا حقيقة، غادي يعزل الحقيقة حيت عارف لا اختار التحدي غادي تتحداه يوقف هذه اللعبة. ولكن واخا عزل الحقيقة اوليفيا طلعت ذكية وسولاتو كيفاش يمكن نوقفوا هذه اللعبة. غادي يقول لها اللعبة ما كتسالاش الا بموت جميع اللاعبين. من بعد رجعوا بحالهم للدار، اوليفيا ما بقى عندها حتى حل وغادي دير واحد ال live ومع عندها المتابعين بزاف سولتهم تحدي ام حقيقة، وهكذا غتدمر راسها تبقى عايشه حتى يموت العالم كامل. وحتى لهنا كتسالى القصة ديالنا ديال اليوم. كان معكم حمزة، نتلاقاو في فيديو جديد وقصة جديدة، وتهلاو.